حين التقيتك كان قلبك موطنا، ورجعت بعدك حينما شردتني. لم يسمعوا بلجوء قلبي حينها، كيف السماع وأنت من أسكتني؟ صباح عسولات، صباحكم بربحكم ومية النعجة في مرحكم. كي راكم حبيباتي؟ كي عشيتو؟ كي صبحتو؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير بصحة واحوال جيدة يا رب. انا راني غاية ونحمدو ربي ونشكروه. اليوم خواتاتي جيت نطلع لكم فيديو جديد، روتين جديد ونهار جديد. كيما شفتوا في مقدمة الفيديو مع المقتطفات، الروتين راه متنوع، فيه خرجة فيه روتين. نتمنى الفيديو تاع نهار اليوم يكون خفيف ظريف على قلوبكم وينال اعجابكم. ما تنسونيش بال j'aime، واللي اول مرة تشوف الفيديو نقول لك اشتركي حبيبتي في القناة وفعل زر الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد، وخلي لي commentaire شباب وحلو كيفك باش تحفزيني فضلا وليس امرا، وفرجه ممتعة وطيبة للجميع. نسمو بالله بسم الله ونصلوا على نبينا ورسولنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم الشيرات جيت نشارك معكم روتيني اليوم الثاني في البحر. كما شفتوا في الفيديو اللي فات كنت شاركت معكم اول يوم كيف فوتنا شدرنا فيه، وهنايا كان النهار الثاني. شوفوا هنا كنا جينا من البحر ورحنا للوهران وعاود ولينا برك. ما رانيش نحط لكم les vidéos كل يوم، راني نعجز الشيرات على المونتاج، راني مصوره بزاف les vidéos، كل حاجة صورتها لكم. صورت لكم كي رحنا للوهران كي جينا، المهم راه عندي بزاف روتينات راني مصورتها لكم. ان شاء الله يا ربي نشاركها معكم في الفيديو الجاي. كما شفتوا حبيباتي كنا نضنا مع الصباح، نضت انا وماما تقهوينا، دائما ماما هي اللي تنوض هي الاولى، من بعد نضت انا تقهوينا. انا شربت غير jus، ما نبغيش القهوة مع الصباح، خوتي كانوا عادة مازال ما ناضوش. ومن بعد كي ناضو كاع وجدنا رواحنا، وهنايا كنا هودنا هذو les stories شيرات اللي صورتهم بارطاجيتهم معكم في هذاك النهار. وبزاف متتبعات راهم يقولوا لي توحشناك مريومه، وين راكي؟ راكي تطولي علينا، ماكش تحطي لنا كل يوم. نقول لكم سامحوني خواتاتي، والله لا راني نعجز على المونتاج. قلت لكم التصوير عادي، يعني ما عنديش problème معاه، نصور لكم كل حاجة راني نصورها معاكم، بصح كي نجي في المونتاج راني نعيا، والله لا راني نعجز مع المونتاج. كيما دروك راني مصورت لكم بزاف بزاف les vidéos، ان شاء الله يا ربي غادي نحطهم معكم في les vidéos الجايين. سامحوني حبيباتي. وهنا يا خواتاتي كانت 7 تاع العشية، كنا صاي غادي نطلعوا. شوفوا لي المنظر شحال شباب ما شاء الله تبارك الرحمن، كنت صورته معاكم. وبالنسبة لمشتركاتي القدم نقول لكم شكرا حبيباتي على حبكم ليا ودعمكم ليا وعلى تعليقاتكم الشابة والحلوه، راني نقرا كاع تعليقاتكم ونجاوبكم كاع عليها ان شاء الله. وبالنسبة لمتتبعاتي جدد اللي أول مرة تشوف القناة والفيديو، نقول لك حبيبتي إذا الفيديو عجبك ما تنسايش تزوري قناتي وتشوفي les vidéos، نشارك معكم روتينات وصفات جولات. نتمنى القناة تنال إعجابكم، ما تنسونيش بال abonner باش تشجعوني وتخلوا لي commentaire شباب و j'aime. وهذا مكان. وهنا يا خواتاتي مورا ما طلعنا دوشنا كاع، ماما غسلت القش، وهنا يا بابا كان راح جاب لنا الحشام، اتعشينا. هذا كان حشانا لنهار اليوم. نشاهدكم في الجنة خواتاتي، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. ومورا ما تعشينا شيرات وجدنا رواحنا، لبسنا قشنا وهودنا هنايا، خرجنا كيما راكم تشوفوا، ونخليكم مع الفيديو. Que deviennent les traces deviennent. Dis-moi, qu'est-ce que t'as fait pendant ces années? Si les mots sont les mêmes. وهنا يا بنات كنا دخلنا عند هذا كافيتيريا كلاسيكو crèmerie، كل واحد وشاده. انا ديت les crêpes وكاين اللي دا jus glacé كيما صهيب امين، كل واحد وشاده. المهم الاجواء عنده بزاف شابه وعائلي. وهنا يا شيرات كان هذا الروتين تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى الجولة كانت نالت اعجابكم وكنت خفيفة ظريفة على قلوبكم. ما تنساونيش ديروا لي j'aime la vidéo، واللي جديدة في القناة نقول لك حبيبتي ما تنسايش الاشتراك وتفعلي زر الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد، وخلوا لي commentaire شباب وحلو كيفكم باش تحفزوني فضلا وليس امرا. والى الملتقى ان شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه. باي باي.